عندي واحد الشرط الثاني اللي ما كيهمش الدرجة الاولى هاد النقط المدرجة، وهو غدا السيدة الرئيسة غادي نحتفلوا باليوم العالمي للاشخاص ذوي الاعاقة، هو 3 دجنبر. اش وجدات مدينة الدار البيضاء لهذه الفئة؟ 5% من نسمات الدار البيضاء مصابه باعاقه. اليوم كنشجعوا بان كاين واحد اتفاقية اللي غتمضى دابا حاليا على مستوى ديال الرباط ما بين وزارة ديال التضامن وما بين المكتب الوطني للسكك الحديدية، باش يكون واحد الثمن رمزي للاشخاص المعاقين في النقل ديال القطارات. حنا بغينا غير الترام وبغينا غير الطوبيسات السيدة الرئيسة. مرارا كنطالبوا باش تكون عندنا على الاقل هذا المجلس نخرجوا بهذه الاتفاقية السيدة الرئيسة، يكون واحد الثمن رمزي لهذه الفئات. كتعرفوا كيبغيو يمشيو يديروا l'orthophonie، يمشيو la kiné، يمشيو les cliniques. دابا اليوم محرومين من هذه العملية. السيدة الرئيسة، انا كننتظر منك، ما كنهضرش لك كرئيسه المجلس، كطبيبه، بغيتك تشوفي السيدة الرئيسة في هذه العملية ديال الاشخاص المعاقين. شكرا.